السلام عليكم اخواني اخواتي الطلبه. ان شاء الله اليوم غنديروا اهم فقره في الالكتروستاتيك اللي كتحط في جميع ليكزام. دونك اهم فقره في الالكتروستاتيك اللي هي تيوريم دو غوس. دونك حاولوا تنتبهوا معايا، هادشي راه ساهل. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لي شارج ولي سيمتري. عاودوهم شرحوا راسكم ان شاء الله يكون خير. دونك حنا في ميثود دو غوس اول حاجه غنعطيو لا ريلاسيون. دونك لو فلو égal l'intégrale de la surface E, le champ, fois ds plus élémentaire de la surface égale à 1 sur epsilon 0 Q intérieur. دونك هذه هي العلاقة. حنا ما تهمناش في العلاقة هذه غير حفاظة. حنا غنعطيو توجور راه الميثود ديال الخدمة ديالنا كنحاولوش نخرجو لي زيكسيرسيس، ما كنحاولو نشدو العلاقة العامة. يعني كنخدمو كاع ليكا، يعني انت باش تحاول تخدمو مكنتش تكون عارف كاع ليكا، اي كتحط في ليكزام تكون انت خادم. دونك حنا غنعاودو نخدمو كاع ليكا بطريقه جينيرال. توجور كنعطيو غير المنهجيه كيفاش انت غتخدم هذيك، توجور عقل غير على المنهجيه. دونك حنايا كيف ما قلنا في لي شارج، قلنا بالنسبه لدوك لي سيميتري كنكالكوليو بهم لو شون. السيلندر والسفير ميمكنش نديرو السيميتري وغنشوفو علاش. دونك ما يمكنش نديرو السيميتري. كيفاش غنكالكوليو هاد لو شون؟ باغ لو تيوريم دو غوس. في السيلندر والسفير والبلون انفيني والفيل انفيني ولو كرو هادو غنديرو تيوريم دو غوس باش نحسبو لو شون. في لو ديسك والسيركل والفيل فيني هادو كنديرو السيميتري. هذا هو الفيديو اللي قبل. دونك حنا في تيوريم دو غوس، اول حاجه في تيوريم دو غوس اول حاجه خصنا نعرفو لا سيرفاس دو غوس. ياك توجور خصنا نعرفو لا سيرفاس اللي تنخدمو فيها. ثاني حاجه on calcule O fois ds. كنكالكوليو O fois ds ياك، et on déduire E de R appartient la relation ديال تيوريم دو غوس. دونك حنايا كنكالكوليو او فوا تي اس ياك، ومن هاد او فوا تي اس كنجبدو او و دو ار تنجبدوهم من هاد العلاقه. او فوا تي اس ايكال كيو انتيريور سور ابسيلون زيرو. حنايا حسبنا او فوا تي اس فيها واحد الاو صافي، كنحاولو دوك اللي معاها هنايا باش كنجبدو او دو ار. دونك 3 كيو انتيريور افيك لي كا. هنا فين كيكون عندنا لي كا ياك. quatrième on trace la courbe, on trace la graphe. ياك
Après, on calcule potentiel avec la relation dV égale à moins E dr. 6 on tracé son graphe. C'est-à-dire le graphe ديال البوتنسيال. دونك اول حاجه خصنا نعرفو لا سيرفاس دو غوس، كنحسبو او فوا تي اس، كنجبدو او كنديرو كيو انتيريور اللي كدير فيها ا. هاد لي كا كنعوضوهم هنايا، كتجبد لينا او تنتراسيو لا غراف ديالها، كنكاليو بوتنسيال افيك سيت رولاسيون اي في الاخر كنتراسيو سون غراف. هادشي اللي غنديرو في هاد الحصه. دونك اول حاجه غنبداو بها بروميير sphère surfacique. Donc on a un sphère. Toujours la charge fikina. Surfacique. C'est-à-dire la charge qui n'a rien. هنا في كاينه لا شارج. دونك خاوي من الوسط هادي سيتادير اون سفير ياك. لو شون الي راديال. سي كوا راديال؟ راديال هنا في كاينه كي في المركز. دونك توجور هذا تيدوز عليه. توجور لو سونس ديال لو شون باس par le point O, il passe par la charge Q. Donc on fait comme ça, halak. Dima la direction du son, elle passe par Q. Et dit il est radial. Donc il a خدنا جوج نقاط، نقطة هنا ونقطة هنا. غتجينا هنا غيجينا الشون توتال هنا. هنا غيجينا الشون توتال هنا، الشون توتال الشون. يعني ميمكنش يتحدد، ماشي بحال في السيميتري تكون عندنا دائرة كنديرو هنا كيجينا بورتي باغ لاكس. هنا ميمكنش بورتي باغ لاكس حيت كاينين بزاف لي زاكس. دونك غنديرو اون فير تيوريم دو غوس. دونك سي سا تيوريم دو غوس. برومييرمون كيف ما قلنا سيستيم دو غوس سي ان سفير. دونك اون كالكول او فوا تي اس. او فوا تي اس ايكال او فوا تي اس فوا الكوس لي بيناتهم. سي سا لو شون. شناهي تي اس؟ تي اس تي اس فوا ان. ان توجور بيربونديكولار مع اي حاجه. دابا ان بغينا هنا بيربونديكولار، هذه هي ان ديال هنا بيربونديكولار، هنا بيربونديكولار. دونك ان هنايا بيربونديكولار. دونك هذه هي ان، وهذا هو لو شون. الزاويه اللي بيناتهم زيرو. كوس زيرو سي ان، سي فوا ان. دونك سي او فوا دي اس. دونك on applique la relation de théorème de Gauss. Le flux fermé, c'est une surface fermée, c'est-à-dire toujours ce que tu fermé, l'intégrale fermée de E, l'intégrale fermée de E fois ts égale à E ts égale à ديال تي اس او غتكون شي كونستون حيت كي ما كتبدلش. دونك غتبقى عندنا او دوز انتغرال ديال اس، يعني هي او فوا اس. هاد اس دو سفير سي لا سيرفاس دو سفير اللي قلنا الحيط. دونك سي كوا لا سيرفاس دو سفير؟ لا سيرفاس دو سفير سي 4 بي ال كاري. مي هنا فيت اتونسيون افيك لا رولاسيون توجور هنايا. توجور هادي مهمة بزاف. توجور هنا كناخدو
ار صغيرة في هاد الجهة ندوي عليها، هاد الجهة اللي على اليسار توجور هنايا كناخدو ار صغيرة هنا على حساب الكا، هنايا على حساب الكا اللي عندنا، مي هنا توجور ار صغيرة توجور. دونك سي او ديال السفير، سيرفاس دو سفير سي او فوا 4 بي ار صغيرة او كاري. توجور هنايا كناخدو ار صغيرة هنا على حساب الكا. دونك troisième chat دابا خصنا نكالكولو او. دونك او avec la relation E fois ds هاهي لا relation ديال تيوريم دو غوس égale à 1 sur 0 Q intérieur ياك. دونك E fois ds c'est E fois 4 PR carré égale à Q intérieur sur epsilon 0 qui donne E de R نحولو هادي هنايا سي Q intérieur sur epsilon 0 fois 1 sur 4 P R carré. متفقين معايا؟ دابا Q intérieur حسبنا E on dit de E appartient à la relation Q intérieur avec la relation. Donc c'est ça le sphère R أصغر من R كبيرة. هذه هي R كبيرة، حنا غناخدو R صغر من R. دوك الكا ديالنا هي هادي ديال لا سيرفاس اللي غنخدمو عليها. شناهما لي شارج ديال هاد لا سيرفاس؟ اون دي كو لو سفير سيرفاسيك، دونك لي شارج كاينين هنايا الوسط خاوي. دونك كيو ديال هادي ايكال زيرو كي دون او دو ار ايكال زيرو. زيرو فوا عدد سي زيرو. سي ار كبر من ار، دونك هذا هو الرسم ديالو. سي ار كبر من ار، دونك هذه هي لا سيرفاس. دونك حنا دابا هنايا هذه هي ار وهذه هي ار اللي كندرسو فيها ياك. سي ار كبر من ار. كيو انتيريور شنو غتساوي؟ تساوي الان نرجعو ل ار صغار من ار. كيو انتيريور يعني هادشي اللي كاين هنايا. شنو كاين؟ كاين حتى حاجه، سي زيرو. دونك اللي كاين الوسط شنو كاين؟ كاينه غير هادي، ها هي ديال ار ديال لا سيرفاس. دونك سي ديال لا سيرفاس، دونك سي l'intégral 2 ديال سيغما دي ال ديال لا سيرفاس. ياك متفقين معايا؟ دونك نكملو. égal sigma غادي تخرج sur la surface de sphère. mais faites attention R كبيرة. pourquoi R كبيرة؟ حيت ديال هنا فين كاين لي شارج كاينين في كبيرة ماشي كاينين في الصغيرة. دونك سي 4 la surface de sphère c'est 4 P R au carré كبيرة. نكملو. دونك O de R égale à Q intérieur اللي هي سيغما 4 P R كبيرة au carré sur epsilon 0 fois 1 sur 4 P R carré. عوضنا Q intérieur هادشي اللي درت دابا. غتمشي 4 مع 4 تمشي P مع P، غيبقى لنا سيغما sur epsilon 0 fois R carré fois 1 sur R carré ياك. fois 1 sur R carré. دونك هادي هي E de R. سي R كبر من R، سي R صغر من R، E de R égale à 0. دونك كتبوها R صغر من R
لو champ égal à 0 R كبر من R le champ égal à epsilon sigma sur epsilon 0 R carré fois 1 sur R carré toujours هذا هو المتغير R كبيرة على constant toujours أي حاجة كبيرة على constant أي حاجة صغيرة هي المتغير دابا غنديرو لا غراف سون غراف ندير الرسم ديالو هنايا R هنا او دو ار شنو اللي كيجيب عليه ار كبير سي ار صغار من ار او دو ار زيرو الرسم ديال شي حاجه كونستون اي كومس هاي زيرو ياك دونك حنا خصنا ار ايكال ار داخل هنا بوركوا إلا كان R إيكال R غنكونو هنايا إلا كالكينا لو شون ديالها غتعطينا هنا غنعوضو ب R غتمشي R مع R غتعطينا او دو R إيكال سيغما سور إبسيلون زيرو دونك نحطوها في الرسم سيغما سور إبسيلون زيرو ياك دابا متسنى هادي دابا حنا في هادي خاصنا ايكالا ار حيت من هنا غتنطلق توجور تبان لكم ان سوغ ار كاري الرسم ديالها كيكون بحال هكا كيقرب منه هذا هو الرسم ديالو توجور كيبان لكم ان سوغ ار كاري ان سوغ ار بحال هذا هو الرسم ديالو دونك هادشي راه ساهل شنو درنا حسبنا او فوا دي اس او فوا دي اس ايكال او تي اس القوس اللي بيناتهم هو 1 سي او تي اس دونك او غتخرج تبقى لنا الانتيغرال ديال جوج مرات ديال تي اس سي اس ديال لو سيرفاس سي ار كاري بوركوا اون دي كاع اللي في هاد الجنب اليسار ديما كنديرو لها ار صغيره دونك او فوا دي اس سي 1 سور سي كيو انتيريور سي ابسيلون زيرو دونك غنحسبو او دو ار هنا غنجيو كيو انتيريور Q intérieur alpha من R égale à 0 R كبر من 0 égale à sigma 4 pi R carré si on dit que le surface volumique R كبر من R غنديرو هنا rho dV درنا sigma ds حيت la sphère elle est chargée surfacique دونك حسبنا او تي ار درنا الغراف ديالو دابا نديرو لو بوتونسيال potentiel de sphère surfacique potentiel سهل جاو on va كيف ما كتبنا هنا la relation TV égale à moins E TR donc égale à moins E DR ياك si R صغر من R dV égale à 0 donc V تاع الأصلية ديال 0 constant 1 دا الأصلية ديال العدد ديال 0 هي عدد دونك سي كونستون 1 R كبر من R او دو R إيكالا سيغما سور إبسيلون زيرو R carré fois 1 sur R carré donc TV égale à moins ETR c'est moins epsilon moins sigma sur epsilon 0 R carré fois dr sur R carré donc خاصنا نتا الأصلية ديال 1 sur R carré donc الدالة الأصلية ديال 1 sur R carré سهلة c'est dV égale à moins sigma R carré sur epsilon 0 هادي غتخرج سي الانتيغرال هادي غتخرج دابا في بوتونسيال هو الانتيغرال ديالها دونك الانتيغرال ديال هادي غتخرج يبقى لنا الانتيغرال ديال تي ار سور ار كاري دونك الدالة الأصلية ديال تي ار سور ار كاري سي موان سور ار غتمشي الموا مع الموا بليس واحد كونستون دو اتونسيون توجور لو كونستون سي سيغما ار كاري سور ابسيلون ار بليس كونستون 2 هذا هو في دو ار سي ار كبر من ار هذا هو في دو ار
سي ار صغار من ار. كيفاش غنحدو لي كونستون؟ سهله. كيفاش غنحدو لي كونستون؟ سهله. لاحظوا معايا توجور واحد القاعده، توجور لو بوتونسيال في لانفيني ايكال زيرو. توجور، حيت البوتونسيال التأثير ديالو في لانفيني ما غيمكنش يأثر عليه، دونك توجور البوتونسيال في لانفيني ايكال زيرو. نشوفو واش عندنا حنا البوتونسيال في لانفيني ايكال زيرو. دونك سي في ديال غنمشيو لار كبر من ار، هذا هو لانفيني، نمشيو لار كبر من ار. في ديال لانفيني هنا فوا ان سور ار، ان موا واحد على لانفيني سي زيرو، دونك سي كونستون دو ايكال زيرو. دونك في ديال لانفيني غتعطينا كونستون دو ايكال زيرو. متحققش لينا ما عندناش مشكل، الا تحققت غتعطينا كونستون دو ايكال زيرو. دابا بقى لينا كونستون ان. لو بوتونسيال اي كونتيني، le potentiel est continu. Donc V de R plus égale à V de R moins V de R moins هو في الR صغر من R. V de R plus غنحسبو في الR كبر من R، هذا هو اللي كيطلب. donc V de R moins égale à constant 1 بينا V de R plus هو هنايا غنعوضو ب R. فين غنعوضو؟ في R صغير. توجور R هو المتغير، ها هو R صغير هو المتغير. دونك هنا غتعوض ب R، غتمشي R مع R غتبقى R وحدة، تبقى سيغما في R سو إبسيلون زيرو بلس كونستون دو. غتبقى سيغما سو إبسيلون زيرو فوا R كونستون دو مكيناش. دونك بما أن كونستون دو إيكال زيرو، دونك R كبر من R، في دو R غتولي تساوي سيغما سور إبسيلون زيرو ار كار. شو شي هادي؟ سيغما سور إبسيلون زيرو ار كاري فوا ان سور ار. هاهي فوا ان سور ار بلس كونستون دو سي زيرو، دونك هادي هي في ار. غنعوضوها ب ار، غتمشي ار مع ار غتبقى لنا سيغما سور إبسيلون زيرو فوا ار إيكال كونستون ان. لقينا كونستون ان، دونك سي ار صغر من ار في دو ار égale à sigma sur epsilon 0 r. C'est r كبر من r. v de r égale à sigma sur epsilon 0 r carré fois 1 sur r. La courbe r v de r ياك هنا r سي r صغر من r، هذا constant r. le constant toujours هو مستقيم، هو كونستون كيتمثل بحال هكا. الا كان ار صغيره تساوي ار، الا عوضنا تمشي ار مع ار غتعطينا في دو ار ايكال سيغما سور إبسيلون ار، تمشي ار مع ار تبقى سيغما ار فوا سور إبسيلون زيرو. دونك كونتيني هنايا بقالنا الشكل ديال ان سور ديال في الار كبر من ار، في الار كبر من ار هو هذا ار كبر من ار. دونك ار كبر من ار هو الشكل ديال ان سور ار. توجور ان سور ار ان سور ار كاري الشكل ديالو كيكون بحال هكا. صافي. دونك هذا هو لاغراف. دونك راه كملنا، درنا كالكوليو هذا، درنا كيو انتيريور، تخاصينا لاغراف ديال او دو ار، تخاصينا كالكوليو في دو ار، تخاصينا لاغراف ديال في دو ار. دونك غادي نعاود حيت غندير هاد الفيديو بوحدو باش تميتريزيو هادشي. خويا راه ميثود نفس الميثود سيرفاس دو كوز كان هي الصفر ياك. حنا دابا سفير سورفاسيك، غنديرو سفير فوليميك، غنديرو سيلندر سورفاسيك، سيلندر فوليميك، ليكرو، لو بلون انفيني، الفيل انفيني، كاملين كيديرو ميثود دوغوس. دونك سي او فوا دي اس
هذا متجهات هي او فوا دي اس فوا الكوس. الكوس اللي بيناتهم سي زيرو مشى. دونك هنا الانتجرال جوج مرات غيبقى تخرج او والانتجرال ديال الصفر. ديما كنعاود نقولها في اليسار هنايا ار صغيره توجو حيت كتبدل ار صغيره. دونك سي 4 بي ار صغيره فليكا على حساب هاد ار صغر من ار عطاتنا زيرو. ار كبر من ار هو ديال هذا. دونك سي ار calculez E de R, tracez la courbe, c'est là. 0 c'est constant, comme ça. 1 sur R carré, toujours qu'on a pas ou le 1 sur 1, toujours qu'on a pas potentiel, المهم هي هاد العلاقة. دونك دي في موان دي ار في ار صغر من ار دي في غتساوي زيرو حيت او كيساوي زيرو. دونك في كونستون ان في ار كبر من ار عندنا او ار كتساوي هادشي. دونك دي في ايكالمون ار. الدالة الأصلية غنديرو الانتيغرال هذا كونستون غيخرج. الانتيغرال ديال 1 sur r carré ناقص 1 على r بلس كونستون 2. دونك سي في دو ار هذا صافي. بقالنا لا كورب ديالو بقالنا نحدو لي كونستون غنديرو لا كورب وي في لانفيني ايكال زيرو. هنا في لانفيني 1 على لانفيني زيرو يعني زيرو بحقه. دونك كونستون 2 ايكال زيرو. بوكوا باسكو لاحظوا معايا في l'infini égale à 0, هذا في 0. Donc constant 2 égale à 0. Donc constant 2 égale à 0. Potentiel il continue, c'est-à-dire v de r plus égale à v de r moins. يعني أن هذا r plus نعوضو هنا ب r غتعطينا هذا في r moins هو constant 1. v de r في r صغر من r صغر من r هو r moins هو كونستون 1. دونك كونستون 1 كيساوي هذا يعني في ار صغر من ار كتساوي هذا ار كبر من ار كتساوي هذا. غنرسم هذا كونستون بحال هكا هذا 1 سور ار بحال هكا. دونك نتمنى تفهموا هذه مزيان وان شاء الله غنديرو لي زوت اخرى كاملين بنفس المنهجيه على ساهلين غير خصنا نشدو المنهجيه وبالتوفيق الجميع. دونك سمحوا لي الا كنا كنطولوا عليكم في الفيديو. كنحاول نعطيكم داكشي جينيرال كنحاول نعطيكم المنهجيه كيفاش كيتخدم. بغيناش نخدمو بزاف التمارين ولكن بغينا نخدمو قليل ديال التمارين بواحد المنهجيه اللي ممكن نخدمو اي تمرين. توفيق الجميع.